أخيكم أبو خرطوش. يا ماما يا ماما على القوة والإبداع والكسكسي بالدلاع، السرعة والإتقان يأتيكم الطحان. مش عارف ينزل على الشاشة والله العظيم، بالسرعة والإتقان يأتيكم الطحان. برا la famille، خوكم أبو خرطوش. نحب نبكي يبكي، فما حتى مشكل، الناس كل نبكي مع بعضنا، ويدا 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 نقوموا نبكيو. الولاد مانيش عارف نبقى نغزر ولا نقول لكم كبسوا، سامحوني كبسوا وكاو، فهمتني؟ حد فيكم يربحني. اتاقة العمل عليك والعمل على ربي، راه ان شاء الله ما تكونش حاطط ايدك، فهمتني، في البيت تاعو ماكش لاهي بينا. اتاقة عمل لي على 10 ثواني الاخرانية برا. تاقة دز فاستك وكون مزيانة، تاقة كون باهي، على الاقل نبدا نعيط تاقة يا تاقة. برا تاقة برا امور رجل الولاد، نحي يديك ماك البلاصة، فهمتني، وانزل شوية على الشاشة. امور رجل التونسي، عاون التونسي، ما نربحوهاش باش تهرب علينا راه. برا la famille، ويدا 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 ويدا، بعد يمكن نلعبوا معاها على الاحكام. مش قولك.